السلام عليكم شباب، راجعين وياكم فيديو جديد و vlog جديد. من زمان ما صار لكم هيك vlog. متواجدين شارع الدراك. طبعا كنت مهند الطائي جارتي وشوي وشمات السيارة كتابات وشي، بس ما راح نلحق. ننطلق نتوجه للادراك، نشوف الشباب، نشوف التجمع، شنو السيارات الجديدة. اضرب هلا هلا، سمعني ما سمعت وراك ايش قالوا؟ ما سمعتهم. روح ابو الطرف، روح خلي الجماعة على الكواتم. انت ابو حميد يلا الوحوش. شباب انطلقوا للمكان القديم، احنا لاحقيهم هسه. نشوف التجمع هناك، المفروض احلى يكون شوية. طبعا مشتاق للمكان القديم الصراحة. يا ما دزنا هنا. اوبا، هاي السيارات كلها متجمعه هنا حلوة. هلا هلا، الدراجات نفس الشيء هنا. واو، لقوا طريق هناك هيجي حلو. هذا شارع جديد همات بالتعليق سهل. ايوه اخيرا، بس هذا حلو الشارع والله. اوه فتي هذا خنطيط ولا بالدراجات. والله شكله مال الدوسات اعتقد سوى كامل جديد. يراد لنا زرقر ذاك الشارع والله. والله شارع حلو شكله، شي روعة. هلا والله، نشوف وين نصفر. السلام عليكم. لا والله انا ثاني مرة. لا يا من يا سيارة شنو؟ رجع رجع رجع. رجع رجع سيارة صار. لا والله العظيم انت من جيت قدامي. لا لا الله. لا لا لا. هاي هنا هديت البنزين. احمد وروحي. خليها هيك. احمد هنا هديت البنزين والله اني. ما شلون احمد ما هنا خففت. ما هناك مش تطلعني. ورا. ترى هديت البنزين تطلع. جايب اليابان اليوم. اصعد اصعد. عاش عباس. طلع فوزي. ال tire طلع جديد. Look look. تعال شوف، تعال حفر التبليط، حفر طلع الحصو كله. هلي انا احمد الفتلاوي، حسين العكراوي. جا احمد ما على اساس بالبصرة. والنعم عاشت ايدك. ترى صاحب الرصيف عادي، ترى هاي مو موستنج شباب، رجاء رجاء ما نريد، هاي مو موستنج. خاف تقولون موستنج صعد الرصيف، جواب عكس صعد الرصيف عادي. ما عليه كل شيء، ذا كلش ال wheel احتمال ينعوج. ال wheel انعوج، tire طيب ما بيش. خويا اشرد لا توقف. عادي عادي ترى تصير. لاحظ هذا الجمال. ابوي الغالي. السلام عليكم. منو وياك هنا؟ يا احمد صيني؟ لا هاي. شنو الاخبار؟ اي مو هذا صعد رصيف عادي، بس tire wheel انعوج يمكن شوي، معليش. سمعني اطرب. الشباب طبعا جربنا هذا الشارع، هذا الشارع استوى بلطي. هاي انطلاقتي. الشارع صراحة احلى من دنيت شوية، بس لحد الان ما لقيت شارع تكمش بيه سيارتي. يعني راد tire بعد احسن اعتقد، اذا tire زين هنا بيها مجال. هذا شارع احسن من دنيش تقريبا جديد. هاي الشباب هنا. هلا بيك حبيبي. شو رايك بالشارع عبوس؟ خبط حلو صح؟ حلو، بس يراد لنا تايرات اضبط. يراد لنا تايرات زينة. ما جاي احصل التايرات اللي اريدهن. انت مو عندك لان مال عندي full slick، full slick يعني مو مال يوميا تدوس بيهن، الك بيهن 3 دراع يخلص. هلا من هذا حسين يمكن. هذا ابو التشارجر السكات راح يدوس ويانا. بس من هسه خلينا نصعد هاي الجامعة حتى يا مكلارن. خلينا نرجع شوية. مش دير بالك. اي اخذ ذاك ال side. وهذا الاخو هنا. ها ويانا على الواهس. هلا حمودي اخوتي. ها شنو على الواهس؟ يلا حسين. يلا بال stage 1. هلا ايش قد؟ يلا حمود. ها شنو؟ لا بعدنا ما مكمل ترى. لا عفوا كان تدوس جرد ندوس احنا. انا هم test والله، انا هم test. I M 5 مو؟ لا. لو عادي. لا عادي 30. ها لا خلينا نطلع. جت الشرطة، جت خل تعبر الشرطة. خيك. خمسة burnout خلينا ننزل. شوي يسوي burnout. سيارتك وايد باطش. هذا على قد عقلي. لا يا اخوي سيارتك تخبل قوية. 6400. 6400. وقف. ما ادري بطنك. ما سويت burnout. شوي. الثالث مو الاول. ثالث horn. ثلاث هورنات. ثلاث انطلاق. bye bye بطل عليك. bye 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 bye. لا حبيبي ماكو مقارنة، ماكو مقارنة حبيبي. What is this? What is it? بس والله حلو. بس والله شفلت الموبايل من الهواء. دفعته. اعطيته طرد. bye bye. bye bye. دسنا كذا شوية. نطلع test بالواحد الشباب. صاروا هواي كلش ما سهل. دراجة F4i تزويد. شوف هذا التعديل كله دروعه على مود. ولا لازم ارفع ال stand ولا ما بس شوف خاف ما مبوش. ما متعود عليه. امير التصوير طالع full. امير النمرة الاولى اللي جوا ترى. ابد ما يعرف.